النهاردة هنعمل الكوكيز بالطريقة الأصلية. الكوكيز من أكتر الحاجات اللي إحنا بنحبها وبنشتريها. هنعرف النهاردة كل الأسرار اللي هتخليه مقرمش من بره وطري من جوه. بس قبل ما نبدأ، لو لسه ما اشتركتوش في القناة انزلوا اشتركوا حالا، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، ويلا بينا نبدأ. عندي كوب زبدة بما يعادل 230 جرام. الزبدة بتكون بدرجة حرارة الغرفة، ما ينفعش تكون سايلة وما ينفعش الزبدة تكون باردة. وهضيف عليهم كوب إلا ربع من السكر البني ما يعادل 150 جرام. لو ما عندناش سكر بني بيبقى سكر أبيض عادي، وبنضيف عليه معلقة عسل أسود بيدينا نفس النتيجة. وهحط عليهم كوب إلا ربع من السكر الأبيض تاني ما يعادل 150 جرام. هنقلب المكونات مع بعض لحد ما نوصل ان الزبدة والسكر يبقوا شبه الكريمة. عشان كده احنا قلنا لازم في الوصفة دي نستخدم الزبدة. وزي ما احنا قلنا لازم الزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة، لا باردة ولا سايلة. ولو حسيتي ان الخليط بتاع الزبدة والسكر مدابوش مع بعض ممكن نستخدم مضرب الكهرباء. انا استخدمته لمدة دقيقتين بالظبط لحد ما خلط لي الزبدة والسكر مع بعض. علشان تطلع معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. عموما انا هسيب لكم المقادير كلها تحت الفيديو في صندوق الوصف. ودلوقتي انا هنزل ببيضة هستخدم بيضتين، هنزل عليهم بالتدريج، ولازم البيض يكون بدرجة حرارة الغرفة، لان لو البيض بتاعنا بارد هيخلي الزبدة تتماسك وده هيبوظ لنا الخليط بتاعنا. ودلوقتي هفضل اقلب البيض مع الخليط بتاعنا لحد البيض ما يختفي تماما. كده البيض اختفى. هنحط البيضة التانية بتاعتنا وبرضه هنفضل نقلب لحد ما يندمج كله مع بعضه. اهو البيض بتاعنا بيندمج مع بعضه. مش هستخدم اي حاجة ولا هنزل اي حاجة غير لما يندمج ويختفي تماما مع الخليط. وفضلنا نقلب لحد ما البيض بتاعنا اختفى تماما كده. زي ما احنا شايفين، بص البيض بتاعنا بيختفي ازاي شوية بشوية لحد ما هيبقى كله خليط واحد. وهنزل بمعلقة فانيليا، يا اما فانيليا سايلة يا اما الباكت بتاع الفانيليا اللي موجود عندنا. ودلوقتي هحط عليهم 3 كوبايات وتلت من الدقيق ما يعادل 440 جرام. وهضيف كمان معلقتين كبيرة من النشا حوالي 18 جرام، وده اللي هيدي للكوكيز بتاعنا القرمشة اللي من بره. وهضيف معلقة صغيرة من الملح وده اللي هيوازن الطعم. ومعانا معلقة صغيرة بيكنج صودا 5 جرام. وهنقلبهم كويس لحد ما نتأكد ان كل المكونات الجافة اختلطت ببعضها. واهم نصيحة، لازم نوزن المكونات بتاعتنا كويس وخاصة الدقيق، لان لو الدقيق بتاعنا جه كتير هيخلي الكوكيز ينشف مننا، ولو جه قليل هيخليه يفرش مننا في التسوية. عشان كده لازم نوزن الحاجات بتاعتنا مظبوط. وهنخلط المكونات مع بعض لحد ما الدقيق والخليط كله يتجانس مع بعض والدقيق يختفي. من الحاجات الحلوة في عمايل الكوكيز انه ما بياخدش ادوات كتير وبيتعمل كله في بولة وفي مرة واحدة، بيخلي اصلا طريقة العمل بتاعته خفيفة وبسيطة. الكوكيز مش بيحتاج يدخله هوا لان احنا مش بنعمل كيك، هو احنا يدوب بنقلب كل المكونات مع بعض لحد ما احس ان الدقيق وكل المكونات امتزجت ببعضها. انا معايا فنجان من الشوكليت شيبس، بس انا هعمل مزيج ما بين انواع كتير من الشوكولاتات. وهنجيب قطاعة وهنحط عليها ورقة زبدة وهنقطع الشوكولاتة بتاعتنا عليها. احنا هنستخدم اي نوع شوكولاتة انتي تفضليه. انا بحب الشوكولاتة البيضة. هقطعها بالراحة على ايدينا واحنا بنقطعها، بس هقطعها مكعبات كبيرة. انا استخدمت حوالي ربع المكعب اللي معانا ده. قطعناها كده مكعبات كبيرة وهنحطها معانا على الخليط بتاعنا. عينات تاني برضو شوكولاتة بني هنقطعها هي كمان. دي شوكولاتة بالحليب،
طبعا ليكي حرية الاختيار نوع الشوكولاتة اللي انتي بتفضليه، لو بتحبي شوكولاتة فاتحة او دارك، بس انا استخدمت الشوكليت شيبس دارك فاستخدمت دي فاتحة. وهنخلطهم مع بعض. في طرق كتير بتحط مكسرات في الكوكيز، بس احنا النهاردة بنعملها بالطريقة الكلاسيكية بتاعتها. انا حطيت تقريبا نص كوب من كل نوع، وهقلبهم مع بعض لحد ما اتأكد ان الشوكولاتة اختلطت كويس مع عجينة الكوكيز. انا كده العجينة بتاعتي بقت جاهزة. هقسم الخليط اللي معايا لجزئين عشان انا هعمل الكوكيز النهاردة بالشوكولاتة، وهعمل كوكيز الفاتح بتاعنا المعتاد المتعارف عليه. الاتنين مفيش ما بينهم فرق في المكونات والخليط بتاعهم، غير بس انا هضيف معلقة ونص كاكاو اللي انا هضيفها. هخلطهم بقى مع بعض مع العجينة بتاعتي لحد ما ياخد لون الشوكولاتة الجميل بتاعنا. وهنبدأ بقى نشكله ونحطه في صينية الخبز بتاعتنا. ممكن نستخدم معلقة وممكن نستخدم ايدينا، واحنا بنحطه في صينية الخبز ممكن نحط مفرش سيليكون او نحط ورقة زبدة، اللي عندنا نستخدمه. حجم الكوكيز انتوا اللي بتحددوه، عايزينه صغير او كبير، ممكن رفيع يبقى ولا سميك، يعني ده حاجة لحريتكم انتوا في العمايل. وده الخليط التاني بتاعنا اللي زودنا عليه المعلقة ونص الكاكاو، هنا فردناه على ورقة الزبدة، وهنرصهم كلهم في الصينية جنب بعض، وهندخلهم التلاجة مع بعض لمدة ساعتين. هنا بقى بعد ما طلع بعد ساعتين، بص بقى العجينة بتاعتنا متماسكة ازاي. بعد كده بقى هرص الكوكيز في صينية الخبز بتاعتي، بس بطريقة متباعدة علشان هو لسه هيفرش مننا في التسوية. طبعا الفرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 180. احنا طبعا ممكن نخبز الكوكيز بتاعنا كله مرة واحدة، وممكن وهو كور كده نحتفظ بيه في اكياس التلاجة ونحطه في الفريزر ونطلعه وقت ما نحتاج كوكيز، يعني او وقت ما نعوز بالظبط. ودلوقتي زي ما هو على شكله كده هنزينه بقطع الشوكولاتة، ودي حاجة اختيارية بس هي بتديله شكل حلو فعلا. لما بيفرش مع بعضه كده ويستوي بيبقى شكله حلو. وهنا بقى الكوكيز الشوكولاتة بتاعنا هنشكله وهنحط عليه شوكولاتة بيضة. وبأكد ان احنا لازم نبعد الكوكيز بتاعنا عن بعضه، لان هو هيفرش في التسوية عشان ما يمسكش في بعضه او يسيح على بعضه. وده شكل الكوكيز بتاعنا، وهندخله في درجة حرارة 180 لمدة 16 دقيقة بالظبط، وهنطلعه حتى لو كان لسه طري وما بنشغلش عليه الشواية. ده شكله بعد ما خرج من الفرن. احنا مش هنلمسه ولا هنشيله من صاج الخبز لحد ما يهدى تماما. هو كمان هيجمد لما يهدى شوية ويقعد شوية. مش عايزة اقول لكم ريحته تحفة ازاي، اللون مثالي وشكله جميل والسوا كل واحد، الحجم تضاعف واللون مظبوط والقوام وكل حاجة فيه مظبوط. بصوا طري ازاي من جوه، هو ده القوام اللي احنا عايزينه. وده الشكل التاني بتاعنا اللي هو بالشوكولاتة. بصوا التسوية بتاعته مظبوطة برضو ازاي، وبصوا فعلا مقرمش من بره وطري من جوه، والشوكولاتة دايبة وسايحة فيه ازاي. اتمنى وصفة النهاردة تعجبكم وتجربوها، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. واشوفكم على خير في فيديو جديد، ومع السلامة.